الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فاذكروني أذكركم. قال أحد السلف: إني أعلم متى يذكرني ربي. قالوا: متى؟ قال: إذا ذكرته في الأرض ذكرني في السماء. قال الله في الحديث القدسي: من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. يا إخوة، الذكر باب عظيم من أبواب الجنة. الذكر باب عظيم يرفع المؤمن درجات عند الواحد الأحد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. وأذكر لكم ذكراني على عجل. أما الأول فلقي النبي صلى الله عليه وسلم أحد الصحابة فقال له: أفلا أدلك على كلمة من تحت العرش ومن كنز الجنة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، إذا قالها العبد قال: الله أسلم عبدي واستسلم. أما الذكر الآخر فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما تذكرون من إجلال الله التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير، ينعطفن حول العرش، لهن دوي كدوي النحل تذكر بصاحبها. ألا يحب أحدكم أن يكون له من يذكر به؟ فدعونا نذكر الواحد الأحد سبحانه وتعالى، ودعونا في هذا الشهر نحرك هذه الألسن، لعل الله سبحانه وتعالى أن يرضى عنا وعنكم. أسأل الله أن يرضى عنا وعنكم، وأن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الشاكرين، وأن يعيننا وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته. يقول معاذ بن جبل قال: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيدي، سلمت تلك الأيادي البيضاء الطاهرة النقية، يد محمد صلى الله عليه وسلم أشرف البشر ويد سيد العلماء معاذ بن جبل. قال معاذ: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيدي فقال: يا معاذ، والله إني لا أحبك، فلا تدعن دبر كل صلاة تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لرضاه، وأن يختم لنا ولكم رمضان برضوانه والعتق من نيرانه، والله أعلم. صلى الله على سيدنا محمد.